Isn't it so funny how we all walk around, never even thinking of the days under the ground. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بزاف ديال الناس سولوني كيفاش خدمت سور انترنت وربحت فلوس. الوغ انا خدمت في freelancer.com. ها هي كيفاش كتكتب www.freelancer.com. اون فوا كتكتبوها في هاد لاباغ الفوقانية كتدخلوا غادي يخرج لو سيت. سي ان سيت اللي كاين في الاسترالي كيخرج بلونجلي ديريكتومون، كيخرج بلونجلي. بالنسبة للناس اللي كيعرفوا لونجلي يقدروا يخدموا عليه. سينو باش تبدلوا اللغة هبطوا لتحت كاع، لتحت هوب. فوالا الوغ لتحت كاع كاين لتحت على اليسار هاد فين مكتوبة يو اس انترناسيونال انجلش، كتكليكيو عليها. هنايا كيقول لك سيليكت كونتري سيت، اختاروا لوروب باش نختاروا الفرنسي فرانس. اون فوا كندخلوا بالفرنسي صافي كيتقلب كلشي بالفرنسي و كنديرو سانسكرير. انا ديجا عندي ان كونت مي غنوريكم كيفاش كنديرو بور لانسكريبسيون. عاد ندخلو بالكونت ديالي نوريه لكم. الوغ سانسكرير كيعطيك تدخل المعلومات ديالك بكل بساطه. لادريس ميل، انا غندير هنايا ادريس ميل غير باش نجربو. لو نون دوتيليزاتور، هاد لو نون دوتيليزاتور خاصكم تختاروا شي سميه. المهم اصلا فاش غادي تختاروا شي سميه هو غادي يقول لكم واش كاينه اصلا ولا ما كايناش. المهم شي اي سميه اللي بغيتو. انا هنا اختاريت مثلا اسمسومه 3 وكديروا مود باس. مود باس اللي خاصكم تعقلوا عليه، شي مود باس يكون ساهل اللي غادي تعقلوا عليه. باس وخاصني نكونفيرمي المود باس يعني نفسه نعاود نكتبو لتحت. هنا كتبوا لي لو مود باس اي سوليد حيت درت فيه رقم ودرت فيه لتر اون ماجوسكول. الا كتبتوه كامل مينيسكول كيقول لكم لا راه ضعيف، حاولوا ديروا شي. وهنا تيقول لك هذه مهمه، اشنو بغيتي، واش بغيتي تخدم الناس ولا بغيتي تخدم. هذا فرق، حيت كاين اللي كيدخل باش يخدم الناس وكاين اللي كيدخل باش يخدم. حنا بغينا نربحوا الفلوس يعني حنا بغينا نخدموا، غادي نختاروا travailler. من بعد جو كري مون كونت. الوغ هنايا كيقول لي اشنو كتعرفي ديري. سيليكسيوني فو كومبيتونس اي اكسبرتيز. ماشي بالضروره تختار 20، تقدر تختار غير 10 ياك. وفاش تشوف لي زانونس مثلا كاينه شي انونس فيها واحد لا كومبيتونس اللي انت ما عندكش، عاد دخل موديفي وزيد هذيك لا كومبيتونس اللي ناقصه باش تقدر تبوستولي في في هذيك الخدمه مثلا. المهم عندنا هنايا لي كومبيتونس زعما فاش، واش في الانترنت، واش في التليفونات و الانفورماتيك، واش في الديزاين، الاركيتكتور، في لا فونت، في الماركتينغ، الكونتابيليتي، لا ترادكسيون دي لونغ. المهم اي حاجه. المهم انايا شخصيا كنقدر نختار هنايا انني كنعرف الفرنسي، هذه كومبيتونس. كنعرف العربيه، هنايا هي عربيه. المهم الا كتعرفوا اللونجلي زيدوه، الا كتعرفوا اي لغه اخرى زيدوها. نعاود نرجع باش نختار دوطخ كومبيتونس. الوغ انا كندير لا سيزي. كاين خدامي اللي تيقول لك انا بغيت شي حد يكتب ليا. نديرو هادي. كنعرف الاكسل، كنعرف الستاندر تليفونيك مثلا، الميكروسوفت اوفيس، وورد، باوربوينت كنعرف ليه. المهم داكشي اللي كتعرفوه ديرو. نرجع نختار حاجه اخرين. نختار مثلا في لا ريداكسيون انني نقدر نكتب كونتوني، كنقدر ندير الترجمه، نقدر نكتب كتب اي بوك يعني كتاب الكتروني. المهم اي حاجه كنعرف نديرها. لا كوريكسيون مثلا الا شي واحد بغاك تصحح ليه ان تكست، لا ريداكسيون لي زارتيكل. ولا مثلا انت تعرف شي حاجه وما لقيتيهاش هنا ياك، تقدر تكتبها هنا. مثلا انا غادي ندير فوا ياك، هي طلعت لي هنا فوا غادي نختارها. شنو هي فوا؟ هي انني مثلا نقدر نخدم بصوتي، وهذا الشيء اللي انايا درت اصلا فاش هكذا ربحت الفلوس في فريلانسر بما فوا. حتى من بعد نشرح لكم لو تور. في انترنت شنو كنعرف ندير؟ نعرف ندير مثلا الوغ تويتر، جوجل بلس داير بحال فيسبوك وتويتر. مثلا انا غادي نختار فيسبوك. فين هو؟ ما كاينش نختارو هنايا
فيسبوك. الوغ فيسبوك شناهي؟ كاين ناس اللي مثلا كتكون عندهم باج فيسبوك، ماركتينغ سور فيسبوك، كيبغيو شي واحد اللي يبقى حاضر لهم ديك لاباج، يبقى يلوح فيها دي بوبليسيتي، زعما اي حاجه فهمتي. كاين اللي كيبغي تبقى لاباج ديالو ديما خدامه، ديما كتلوح لي نوفوتي، كيخدمك باش دير ليه غير بحال هكا. مهم. لي تليفون مثلا الا عندي اصلا ايفون نقدر نخدم فيه. المهم اي حاجه. انا عندي اندرويد في السامسونج، ندير هذا صافي. بارك عليا، انا ما كملتش 20 ياك. دابا غادي نمشي نكمل سويفون. تو سامبلومون هنايا كيقول لك خاصك تزيد ان كونت بانكير باش فين يبداو يخلصوك. حيت مثلا انا الا لقيت خدمه في فريلانسر، هذاك اللي غادي نخدم ليه ما غيصيفطش ليا الفلوس، انا غيصيفطهم الفريلانسر، وفريلانسر غتصيفطهم ليا في لاكارت ديالي. انا شخصيا عندي كونت عندي ماستر كارد في بايونير، درتها حتى هي سور انترنت، تندير لكم فيديو واحده اخرى ونشرح لكم. المهم انا جو في باسي هاد ليطاب هادي حيت تنوريكم في الكونت ديالي الحقيقي. فوالا هنايا هنا تيقولوا لينا ان تقدر تاخد كونت تبدا تخلص عليه 30 دولار باغ موا. انا غادي ندير غير لو كونت غراتوي. الفرق بيناتهم ان مثلا الا درتي ديال الفلوس كتخلص بلوتو، كتقدر انك تبوستولي حتى ل 300 خدمه. باغ كونطخ الا درت غراتوي عندي غير الحق نبوستولي غير 8 في الشهر. غادي نخرج من هنا نمسح هادشي، اوب نعاود ندخل هنا. فوالا الوغ هنايا فلو داكتواليتي، هذه هي اللي ما كطلع فيما كاين شي جديد عندهم في السيت كيبقاو يطلعوه هنايا. حنا ماشي شغلنا في هادي، حنا قلنا بغينا نخدمو. هنايا غادي نجي انا لترافايي. بغيت هنا تيقولك واش بغيتي تشوف لي بروجي افيك لي كومبيتونس ديالك، يعني داكشي اللي قبيله اختاريت، ولا بغيتي تشوف كاع البروجيات اللي كاينين. انا شخصيا كنت نختار نشوف كاع البروجيات، وديك الساعه كنشوف شنو اللي نقدر نختار ونخدم فيه. فوالا هنا دابا كاع لي بروجي اللي كاينين، بحال دابا هذا مثلا اش قالك فوندي كيلكو شوز بور موا. هذا هو يلاه دارها اليوم. Notre société réalise des sites internet. Nous recherchons un freelance pour nous trouver des clients. Paiement commission sur les ventes réalisées. Voilà. Vendez quelque chose. لحد الان باقي حتى واحد ما بوستولا، حتى حد ما قال ليه عطيني الخدمه، انا كاينه صفر يعني نقدر ناخذها انا. Notre société réalise des sites internet، هذه قريناها قبيله. الوغ شحال هاد السيد كيقول انه يقدر يعطي من 30 اورو حتى ل 250 اورو، اللي يقدر مثلا يجيب ليه دي كليون اللي يبيعوا في لو سيت انترنت ديالو اللي هو صايبو سي ان سيت اي كوميرس. المهم انا ما عجبنيش هاد الخدمه، ما عجبتنيش. مثلا نمشي نشوف الخدامين الاخرين اللي كاينين. الوغ هذا ديزاين، جي بزوان دان ديزاين غرافيك، يعني الناس اللي تيعرفوا الديزاين غرافيك يقدروا يخدموا في هاد الثانيه هادي. اكطوالمون 16 واحد باغيين يخدموها، من بعد مول البروجي كيختار واحد فيهم هو اللي كيعطيه الخدمه. واكطوالمون هو طالب بلوتو عاطي الاغلبيه عطاوه 76 دولار يديروا ليه هاد الخدمه. هذا مثلا بغا لوغو، يعني الناس اللي عندهم مع لا كرياسيون، هذا بغا لوغو. il s'agit de designer un logo pour une firme de conseil en financement. هادشي هذا عنده شركه صغيره ديال conseil en financement، بغا يصايب ليها لوغو ان سين. هنا كتصايب ليه لي سين، كتصيفطهم ليه، اللي عجبوه راه كيخلصك نتايا. انت هذا طالب يعطيك، الا عجبو هذاك ديالك يعطيك 33 دولار. هذا مثلا هذا ترادكسيون مانويل، هذا عنده ان مانويل من لونجلي للفرونسي environ 5500 mots à traduire.
يعني هادي الناس اللي عندهم مع لونجلي يعطيك 335 دولار الا ترجمتي ليه هاد الكتاب من لونجلي للفرنسي. بعض المرات كتلقى تراديكسيون من الفرنسي للعرب، من الالمانيه للفرنسي، المهم على حساب شنو اللغات اللي عندكم. المهم جيسبر كو فهمتوا كيفاش تدخلوا ليه. دابا غادي نوريكم لو فري كونت ديالي. سمحوا لي بما نخرج من هنايا ديكونيكسيون. كومون سا مارش؟ كيجي واحد عنده شي خدمه، ياك خاص شي حد يخدم عليه، هو ما عندوش الوقت باش يخدمها، كيلوحها في هذا لو سيت اللي هو فريلانسر. من بعد الناس اللي كاينين هنايا كيجيو كيبغيو يخدموا. الا خدمتي شكون اللي كيتخلص لو سيت انترنت هو اللي تيتخلص. هذا هو لو كونت ديالي. انا غادي نوريكم دابا، نوريكم الخدمات اللي خدمت. هنا اكطوالمون فيه زيرو حيت انايا جبت كاع الفلوسات اللي كاع. فوالا هادو هما المرات اللي تخلصت فيهم. كاع هادو اللي بالخضر فوالا. مثلا هذا خلصني 30 دولار. كنت خدمت ليه فوا، كنت خدمت عطاني واحد لو تكست فيه 15,000 مو. قال لي قرايه وسجليه وصيفطيه ليا. داكشي اللي درت قريته سجلته صيفطته ليه، صيفط ليا 30. هادو انايا اللي كنت كنخرج الفلوس. هذا عاوتاني بروجي واحد اخر حتى هو ب 22 دولار. كان لا ميم شوز، غير هو قل من كتاب. اون فيت لو نومبر دو مو ا لير كان قل. هذا عاوتاني 30 دولار. هذا 70 دولار. اها هذا 30 دولار. هادو كلهم اللي بالخضر انا تخلصت فيهم، يعني جاوني الفلوس. هذا 27 64 وهذا 97 دولار. هذا 23 14 و 32. هادو هما اللي انا خدمتهم ياك. سي دو فري ودازو ليا في الكونت ديالي. مثلا الا كانت السيت كان كل مره كياخد 5 دولار. مثلا دابا هذا اللي ب27 راه انايا خدمته كدا و30. كياخدو هما 5 دولار وانا تيبقى ليا 27. ديما لو سيت عنده كوميسيون معاك، حيت لو سيت قلنا هو الضامن. هذاك اللي هو مخدمني كيصيفط الفلوس للو سيت، ولو سيت كيصيفطهم ليا وانا كنخرجهم من لو سيت بلا كارت ديالي. فوالا جيسبر كو فهمتوا كيفاش ديروا الانسكريبسيون وكيفاش تلقاو الخدامي. فاش كتلقى خدمه تسنى انا نمشيو مثلا، قلنا غادي نمشيو ترافايي، غادي نشوفوا فوار لي بروجي، ومن بعد انا غادي نختار لكم خدمه. وغادي نختار شي كومبيتونس اللي انايا ما عنديش. مثلا هذا لنفرض هذا انا بغيت ندخل ليه. هذا شنو تيقول؟ ندخلو نقراوها شنو تيقول. سي ان بروجي داتا. الوغ هذا اشنو تيقول؟ هذا بعدا حاليا 26 واحد بغاو يديروا ليه الخدمه، وهو كيقول انه غادي يخلص ما بين 30 اورو حتى ل 250 اورو ياك. حاليا لا موين ديال الناس اللي بغاو يخدموا ليه قالوا لي نقدروا نقبلوا 118 اورو نديروا لك الخدمه. اشنو باغي هاد السيد في الخدمه؟ قالك nous avons une base de données à deux dimensions, une liste de métiers plus de 100 métiers, une liste de mots-clés plus de 700 mots-clés. La base de données tient dans un fichier Excel. Le but est de remplir le fichier Excel avec 1 s'il y a un lien entre le mot-clé et le métier, 0 sinon. Si le travail est bien fait, nous pouvons faire un appel à vous à l'avenir régulièrement. يعني سهلة. فهذا شوفوا شحال من واحد بغى يخدم ليه. هذا من بنغلاديش قال ليه انا نديرها لك في 3 ايام وتعطيني 100 اورو. هذا من باكستان قال ليه انا نديرها لك في 0 جور، يعني نفس النهار. قال ليه نقبلها نديرها لك ب 78 اورو، يعني هذا رخيص. هذا من فرنسا قال ليه انا نديرها لك في يومين تعطيني 200 اورو. هذا عاوتاني من بنغلاديش قال ليه نديرها لك غير ب 50 اورو. كل واحد كيقترح شحال بغى، شحال ديال الوقت يخدمها وبشحال،
ومول الخدمة راه كيختار البروفيل اللي عجبو وكيعطيه ليه. مثلا حتى حنا بغينا نجربو واش غيعطيه لينا ولا لا، غادي نديرو فيغ اون اوفر. ما تنساوش انكم بما ان الكونت الي غراتوي عندكم الحق غير في 8 ديال لي زوفر. ها هي شتي 8 على 8 ما تضيعوهمش، ديروهم غير في الخدمات اللي تقدروا ديروهم. الخدمات اللي ما تقدروش ديروهم ما تضيعوش، حيت عندكم غير 8 المرات في الشهر اللي تقدروا تطلبوا الخدمه، وماشي مضمون ان هذاك مول الخدمه غيختارك انت، يقدر يختار شي واحد اللي عاطي فلوس ارخص منك ويختاروا. هنا كيقول لي شحال بغيتي تخلص. هو قلنا دير انه باغي يعطي من 30 حتى ل 250. حنا غادي نقولوا ليه بغينا غير 50 ياك. اش كيقول لي لو سيت؟ كيقول لي الا درتي 50 راه حنايا غادي ناخدو 5.5 اورو. يعني راه لوفر اللي غادي تطلع عند مول الشي هي 55 اورو. انا بغيت مول الشي شوف غير 50. اش كندير؟ كنجي لهنا كنقصها، كندير 45. فوالا. هنايا ها هي كيقولوا لي انا راه غادي ناخد السيت غياخد 5 اورو، انا غادي ناخد 45 اورو. يعني هذاك مول الخدمه غطلع عنده انني بغيت ندير ليه الخدمه ب50. هنا تيقول لي في شحال ديال الوقت تقدري ديري ليه الخدمه. انا غادي نقول ليه نديرها ليه في سيمانه. الا كنتي جالسه في الدار راه تقدري ديريها ليه غير في يومين. المهم من بعد هنايا الا بغيتي تبان، حيت شتي قبيله الناس بزاف كيدفعوا، الا بغيتي تبداي تبان هذاك ديالك انت الاول، قالوا لك تقدر تسبونسوريزي، يعني تخلص عليها الفلوس باش تبقى تطلع هي الاولى. المهم حنا ما نديروهاش، غادي نديرو غير هنا. كتجي كدير هنايا فيغ اون اوفر. قالوا لي واش تخلصي عليها باش تبان الفوق؟ قلت لهم نو ميرسي صافي انا درت اون اوفر. هنايا ميساج كيقول لك كتب لينا ان ميساج اللي ما غاديش يشوفوه الناس، غادي يشوفوه غير مول الخدمه. يعني هنايا في هذا الميساج فين انت كتحاول تقنع مول الخدمه باش يختارك انت. مثلا غادي نقول ليه بونجور جو سوي ديسپونيبل، يعني حيت انا جالسه مثلا غا في الدار، et efficace et vous pouvez compter sur moi pour faire le travail bien comme il faut. فوالا. المهم تقدروا تكتبوا اللي بغيتوا. انا كتبت دابا هنايا غير ستار، نتوما تقدروا تكتبوا بزاف ديال السطوره، وحاولوا تقنعوا هذاك اللي مول الخدمه انكم نتوما المخيرين باش ديروا ديك الخدمه احسن من كاع دوك الناس. فوالا. هنا كيقول لي لي كومبيتونس. انايا قبيله فاش اختاريت لي كومبيتونس، فاش درت لانسكريبسيون ديالي ما اختاريتش الداتا، ما اختاريتش. هنايا كيقول لي راه باش دير هاد الخدمه خاص يكونوا عندك جوج كومبيتونس، خاص يكون عندك داتا، ها هي داتا، وخاص يكون عندك الفرونسي، وانا قبيله ما اختاريتهمش. يعني دابا اش غادي ندير؟ حيت قبيله كما قلت لكم ما اختاريتش 20 كومبيتونس، اختاروا غير شويه باش تقدروا تبقاو تزيدوا في لي كومبيتونس بحال هكذا. انا غادي نزيد هنايا هادي وغادي نزيد هادي، ودابا انايا نقدر ناخذ هاد الخدمه حيت عندي لي كومبيتونس اللي بغاهم مول الخدمه. من بعد الا مثلا انا كملت 20 كومبيتونس ديالي واختاريت شي خدمه وخاصني اون كومبيتونس وانا ديجا اختاريت 20، تيقولوا لي لا ما يمكنش لك، خاصك تنقصي لي كومبيتونس. باش كندخل البروفيل ديالي كنقص شي 4 5 كومبيتونس وكنجي نختار داكشي اللي بغاه مول الخدمه. فوالا سي بون هنايا فاليديت. وها هي دابا حتى لوفر ديالي حتى انا غادي تكون طالعه في لي زوفر. يعني دابا ولاو 27 واحد. لا موين هي طاحت قبيله كانت 118 دابا هبطات ل 115 حيت حتى انا اختاريت غير 50 اورو. الوغ غادي نهبطو نشوف انا فيني. نهبط وقيلا انا الاخرى. تن ها هي انايا، ها هي اوب. هاد الميساج هذا راه ما تيشوفوهش الناس، ولكن غادي يشوفوا مول هذا. انا طالعه انا من المغرب. وهنايا votre chance de vous voir attribuer ce projet est haute. كيقولوا لي لو سيت كيقول لي راه نتيا حيت اختاريتي 50 هذا راه يقدر زعما يختارك نتيا. الا كنت درت زعما شي 200 اورو ولا هذا ما كنتش غادي ما يطلعوش ليا هذا الميساج. صافي دابا مول الخدمه الا عجباتو غيصيفط ليا مثلا بغيتك ديري الخدمه. فاش كيصيفطها ليا كطلع هنا كيطلعوا الميساجات ديال الناس. صافي وديك الساعه تقدر تبدا تدوي مع مول المشروع. انا كتبت ليه 7 ديال 7 ايام. نقدر الا كنت معطله نقول ليه لا غنديرها على 15 يوم، ولا ديك الساعه انت ومول الخدمه تتفاهموا. هذا ما كان
كنتمنى نكون وضحت لكم كيفاش كيخدم هاد لو سيت، وكنأكد لكم انه حلال، لانك كتخلص على خدمه اللي كديرها من الدار، انت خدام في الدار وكتخلص. هذا مكان. وكنتمنى يكون كلشي واضح. الا عندكم اسئله كتبوها لي لتحت وانا غنجاوبكم. شكرا للجميع. باي.